سلام بنات، مرحبا بكم على قناتكم recettes ليلي. نتمنى تكونوا كامل بخير. الا سقسيتوا عليا وعلى اخواتي و surtout نور اختي نور، الحمد لله نحمد ربي رانا ملاح، كما نقولك امر الله ما عندنا ما نديرو الحمد لله. هنا درت لكم لقطات من هذا الفيديو هذا، يعني كنا معروضين عند اصدقاء، عرضونا نتقهوى عندهم يعني باش نبدلوا شوية، كم عارفين. alors نتقاسم معكم هاد اللحظات. هنا كنت انا واختي نور واختي الكبيرة. يعني هاد الفيديو هاد العرضة كانت نهار قبل ما نروح لفرنسا، يعني ندخل داري، ونور اختي خليتها مع اختي الكبيرة، يعني ما خليناهاش وحدها، راكم عارفين، يعني صغيرة وكاع، وبلا ما ربي يفرج ان شاء الله. هنايا الغدوه الصباح حكمت الطيارة ودخلت لداري عند بناتي، يعني خليتهم شهر ونص وحدهم مع ابوهم واختي، عفوا وبنتي الكبيرة فاديه. alors الحمد لله يا ربي، نتمنى ان شاء الله تقضوا معي وقت ممتع. انا ما قلتش عطيني سيده لصقي، انا قلت لك الله غالب. Marche pas encore. يطير. هذا confiture تاع Jamais content. تاع كرموس، وهذا تاع التفاح، ما طيبناش. وها هو ال gâteau algérois، parce que رانا هنايا عند algéroise. Algéroise تلمسانية. تلمسانيه voilà. Mais bon, algéroise. Le. فله انت درتي هذا؟ Voilà, celle-là. ايه فله قفزه، واه غادي نزوجك مع خويا. ان شاء الله انا كان مكتوب. ان شاء الله، علاش لا. C'est des dattes fourrées. واه واه بالي. même dattes fourrées دارتهم. واه c'est bien. C'est Alger, ma copine. Je voilà. sais. كنت شو طيبت كنت معاها. نسيت. تحب دير بصح تقول لي قعدي معايا في الكوزينة. واه bien sûr باش تتعلم. انا j'ai aimé la couture، كانت عندها la couture. واه. عندها le goût في la couture. لا واه نجم ندير في زوجه خياطة والكاطو والماكله. انا واه. كاتو قلت لها تحيا الجزائر تعلمي. واه واه في الجزائر bien sûr. عاجبها الحال الله يلعن. شنو تعرفين معايا في الصناف هذيك الحية اللي دير كاطو كاع، اللي دير كاطو واش مشهور. اه صح. اللي دير كاطو والله لا c'est intéressant، في النهار دير 3 gâteaux ولا واحد. انا بصح كومان كاتو اللوز ما تحلاش. كاطو باللوز. لا هي واه، مش باللوز، هي bien sûr. دير les tartes. إيه. هذيك layer cake وكاع. إيه. هي دير les tartes. justement هي دير هذوك تاع l'alphabet وكاع. l'alphabet. واه، واه. ديرهم. شوفي اي وجهه الال وليد. دات تاع الحروف. دير تاع كيكة تاع الحروف. ديرهم هاي. شابين بزاف. البارح وحده بارطاجيت فوتو في فيسبوك، قلت لها شكون اللي يعرف يدير هادو، ايه صورتهم، هي قلت لها اختي les prix اللي ديريهم هذاك شحال هذاك. توريها لي هذه. انا قلت لا. وعندك. ورينا تشوفي، ورينا فله ارواح هذه، قلتي لا ورينا. دير لك la pub. كنت درتي. voilà هاي مينا، قول اسمك معليش. فله دير ال gâteau sur commande. تاع les tartes. تاع les tartes، تاع les gâteaux، même les salés، les verrines وكاع. واه صح. هادو مازال يكملوا. هادو مازال يكملوا. هذه تاع حرف ولا او؟ لا لا، هاد الطورطه. واه. او واحد اخرين تانيك تحوس عليهم. تلاقى هذيك. شوفي تشوفي هاي تحوس. ما تصورك. direct ça y est، ما تخافيش، روحي روحي، t'inquiète t'inquiète، لا ما تخافيش. ما لقيناهاش، نحوس عليها ونعاود نعاود. تحوسوا عليها. تحوس عليها هي الصحة. نحوس على الحصة ونتلاقى. دوك تحط لكم ال numéro تاعها في ونحط لكم numéro التليفون تاع، نحط normal numéro التليفون معلق سمو. شو عندك سناب ولا شو ولا فيسبوك. فيسبوك، voilà تكون فيسبوك تاعها في وهران. وهران وضواحيها. وضواحيها voilà voilà وهران ضواحيها. vraiment دير كاطو شباب، même les salés، هاد les tartes sur commande. ها هو هاد الكاطو هي دارته فله، ها منا كاطو شباب. هذيك تانيك هي دارت هذيك la bûche هذيك. سيجار تاني. سيجار ها وينا، الله يبارك. خيتك. voilà ها هو الوليد تاع فله، شو من الداخل، كنت قاعدة نقسم باش نوريكم من الداخل. ها وينا البنه مازال ما تقتاش. لا دروك de suite، لا غادي ندوق en direct voilà. ندوق في البلاصة. بسم الله. بدون مجاملة. والله العظيم trop bon، je te jure trop bon، والله لا بني بزاف كاع. صحيتي. حسبين ma copine. لا والله لا روعه. والله العظيم. بنين بزاف. امينه. عطيني la recette نديرها لهم ها. هيا فلا تعطيني la recette نديرها لكم، vraiment il est très bon. لا نعرف. شابه نديروها. واو هي صح، درتها هنا فلاش عندي شحال من واحد. وهنا البنات كنتم تلاحظوا معايا، كما قلت لكم في بداية الفيديو، راح يكون يعني الفيديو نهار قبل، صورت نهار قبل ما يكون عند الاصدقاء اللي ربي يحفظهم، يعني كبروا بينا، فوتنا vraiment وقت ممتع، نشكرهم بزاف بزاف، فله وامها وامينه اختها. وهنايا انا رايحين l'aéroport، يعني راه الصباح دروك باش نحكم الطيارة ونعاود نولي، يعني العودة شوية صعيبة وشوية يعني مؤلمه. بقوا معايا. Il y a encore beaucoup d'armes en cabinet. À un moment donné. Il y a plus à faire maintenant qu'avant, je pense. Non, avant aussi, tu pouvais faire beaucoup. والتنفس عاديا في هذه الطائرة جميع المخارج معينة، بود هناك أربعة أبواب في الأمام، في الوراء أربعة مخارج على مستوى الأجنحة، ما تجدون داخل. Pardon. Voilà البنات، هنا خرجنا من l'aéroport تاع تولوز، وفاديه بنتي جات تديني كما كنتوا تلاحظوا معايا، parce que الزوج تاعي كان خدام. Voilà هذه حكمنا الطريق هنايا، و كما قلت لكم انا شوية حزينة، mais خليت نور مع اختي الكبيرة، mais bon الحمد لله. Voilà حبيباتي، هنا وصلت للدار، جينا لنهاية الفيديو. نتمنى تكونوا فوتوا معايا وقت ممتع، ونتلاقوا ان شاء الله في وصفات، في فيديوهات جديدة ان شاء الله. خليكم في رعاية الله وحفظه، والسلام.